صباح الخير. ومثل ما شايفين هلا عم بيطلع الضوء. نحن على حدود الأمريكية المكسيكية وجاهزين لنتصيد ترغل. نهار امبارح كان حلو كتير، إذا ما شفتوا الفيديو امبارح بنصحكم ترجعوا تشوفوه. وهلا قريبا لازم يبلش يمرق الدرغل بإذن الله. الطقس اليوم أكتر من رائع عن جد على الحدود ولاية تكساس المكسيك. يلا إن شاء الله بنتوفق اليوم. عم بلش نسمع صوت قواص هودي الصيادة يلي ورانا بالحقل. وهيدي أول ترغلة لليوم، هيدي الدرغل أول وحدة لليوم، إصابة مباشرة حلوة كتير. هودي بعيد كانوا. ويليام. ها؟ You saw that one? Oh, you shot him? هيدي ادعى هو انه هو قوصها. بسيطة ما في مشكلة، هلا ربنا بيرزقنا غيرها. هون المرق مفروض اليوم يكون منيح. وهيدي كمان يلا اخدت دكتين هيدي، بس الطير التاني صار معنا. نه دعونن هودي، هودي مرقوا على غفلة، ما صبناهن، فكحناهن فكحناهن. يلا متابعين متابعين، ان شاء الله يجي بعد عصافير. وهيدي نزلت، هيدي نزلت شك على راسها. I'm getting my other, right there, right there. Good shot. وهيدي كمان يلا رقم 4 صار معنا، رقم 4. نهار بلش، يعني نحن بحقلنا 15 وحدة، ممنوع أكتر. مجال مسافة محترمة، مسافة بعيدة على هذا العصفور فعلا. مذكر انه انا عم بقوص بارودة 20 عيار 20. وين وين؟ بوم، هيدي اكلت. هيدي نزلت دغري شك. ويليام. ويليام. حلو، هيدي جابها، جابها هيدا الشاب اللي معي. ويليام. يعني بلش يولع على المرق، عم يولع، عم يولع على المرق، بس مش عم بيجي هلا علي كتير، عم بينزل شوي من تحت من صوب الميلة يلي بعيدة شوي. اخ والله هيدا قوص علينا. وهيدي فكحناها كمان، هيدي فكحناها بعيدة، بعيدة كانت هيدي، بعيدة. بعيدة كتير هيدي، بعيدة. يلا يلا جاي شي علينا، جاي. حلوة هيدي نزلت، هيدي نزلت كمان، الحمد لله، الحمد. يعني كان فينا نجرب اكيد على طير تاني، كان في 3 طيور، بس المشكلة انه ما بتعود تلاقيهم. يعني مش منتبه على العد، بس بفتكر صار معنا شي 8 او 9 طيور حاليا. ممنوع اكتر من 15. في عصفور جاي، في عصفور جاي صوب. وهيدا انصاب، انصاب، انصاب. ليك وين غط. اكل الضربة وغط على الشريط ونزل. هيدا صار معنا عصفور زيادة كمان. هيدا كمان لميناه، هيدا العصفور كمان. اوف، كمان جاي غيره. واو واو واو، هيدا كمان نزل. حمي كتير المرق، حمي المرق، حمي بعدها، يعني بعدها قبل الساعة 8. يعني القواص ما عم بيهدى، ما عم بيهدى من كل الميلات اليوم، شيء تاريخي. Oh, come on. That's mine right there. Oh, يعني هيدي عم بقول انه هو قوصها، وبالعرض البطيء فعلا هو شكله هو مقوصها مش انا. Behind you, William. More coming, more coming. Agree. It just sucks. You'll never find him. I do. Yeah, you will. I will find him. يعني هون عن جد ولع الصيد، يعني ونشوف هيدا كمان جاي وجبناها، نزلت نزلت. شو هالنهار يا جماعة، نهار ترغل. اوف، يعني مش بالخيال هذا النهار. تكساس على الحدود، حدود المكسيكية الأمريكية، نار وشعلانة، نار وشعلانة اليوم. يعني ما بعرف قد صار معي، مولعينها مولعينها. واو شو نهار اليوم، نهار روعة روعة. يعني المرء مش طبيعي كان. Oh, come on. You see that 20 gauge? هادي نزلت بعيدة صراحة عنا. يعني خلص مع هذا العصفور أنا صاروا 15 واحد لليوم، ممنوع بقى نقوص أكتر. الحمد لله الحمد لله كان نهار رائع. شغلة مهمة، شغلة مهمة كتير يا شباب، انه خرطوش الفضلات تبعه تلموه كله وتطبوهم معكم، ما تتركوا شي بالطبيعة وتوسخوا الطبيعة. I'm gone. This is double limits this morning. Me, William Hunter, and your boy George. 20 gauge Yildiz over and under. What you got over there? Weatherby 20. Weatherby 20 gauge semi-auto. Texas Mexico border. Yeah. حدود المكسيك. Wow. Carrizo Springs. Carrizo Springs. شو هالمطرح؟ Unbelievable. مطرح كتير حلو. All right, let's do this. Is it off? It's on. So. It's okay. وهون كمان رشونا يعني بالخردق. إذا عجبكم المحتوى ما تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب، ضغط الإعجاب على هذا الفيديو، وشكرا جزيلا. وانطرونا بالجزء الثالث، في الجزء الثالث على بكرة الله رد.